تنسى موقف صعب انك تنساه؟ وايد صعب يعني بس ما اقدر. هذا ابوي، شوف طول بعمرك، مشكور على المكالمه. هذه النقطه ان الواحد فينا في مرحله عمريه من مراحله تكون عنده نوع من هذه النقاط. انا نصيحتي لك اتحملها شوي، اشغل بالك، اعرف ان هذه طبيعه الان لعمر ال 14 الى تقريبا عمر ال 17 بتكون فيك، لكن حاول تتجاوزها. كل ما اسرعت في تجاوز هالصفات اللي قلتها كل ما نضجت بسرعه وصرت انسان كبير. الله يحفظك ويوفقك. معنا مكالمه. الو. اهلين. السلام فاطمه. عليكم. اهلين. انا وياك، بس ابغى اعرف يعني اتصرف مع زوجي، اتصرف وياه معا في اسلوب اوكي، دومي يعني يكون اوكي واحسن بعد. فهو دوم اسلوبه مش اوكي وياي، يعني كيف؟ اكلمه باسلوب حلو فهو ما يتعامل وياي باسلوب كيف حلو. شو الاسلوب الحلو اللي يتعاملين حتى هو ما يتعامل معك باسلوب حلو؟ يعني مثلا كل زوجة تحتاج يعني حنان ايه. من رايلها، فكل هاي الأشياء وايد ناقصني. يعني حاولت أكلمه كم من مرة بكذا أسلوب، يعني كلمته بس أحس إنه هو نفسه، يعني إذا يوم تم أوكي باقي الأيام نفس ما هو، يعني يرد نفس ما هو. فوايد حاولت طرق بس ما أشوف ما فاد شيء يعني. زين تعتقدين شو السر؟ ما أعرف زين يعني. طريقتك في الكلام معاه نفس الطريقه يتكلمين فيها الحين؟ كيف يعني؟ يعني طريقتك في الكلام، دكتور وانا عندي وهذا ولدي وزوجي أكلمه أيلس، أكلمه شوفي طول بأسلوب بعمرك، حلو. خليك معي بس قولي لي طريقته، رتم صوتك، نغمة صوتك نفس النغمة؟ نفس الشيء. غلط، هنا الغلط. شوفي، الناس ياخذون من عدة جوانب في التعامل معهم. واحد، لما أنا بجذب الطرف الثاني مهم جدا أغير طريقة صوتي. ما تلاحظين أنا بالحلقة مرة أرفع صوتي، مرة نزله، مرة هديه، مرة حركة، مرة يبقى يمين يسار؟ ما تلاحظين المخرجة ما شاء الله عليها يعطيها العافية، الأخت جميلة تنقلني من كاميرا لكاميرا؟ إيه. ما لاحظتي ان ليه؟ شو السر في هذا؟ التنوع يطول لي بعمرك. شوفي، اذا حبيت اجذب طرف اخر مهم جدا اني انا امارس مهارات اللهجه، يلزم بينك وبين نفسك وغيري رتم صوتك، خلي مره عالي، مره دلوع، مره يسمونه حتى بالانجليزي بيتشنج. كل ما عملتي هذا ممكن يحفزه اكثر. بعدين بصوتنا في صوت نفس الكلام، اذا سمعتوا رجاء تهتمون بازواجكم، هاي طريقه، واذا سمحتوا رجاء تهتمون بازواجكم، هاي طريقه ثانيه، نفس الجمله. 38% من الاتصال الانساني هي نغمه صوت. فهمتي؟ فهمت. ركزي على هذا مع حركات شوي بالوجه، مع حركات بالجسم، ان شاء الله امورك تمشي. إن شاء الله. الطلبيه مشكوره، الطلبيه ما تنفع، العاطفه مش اذا سمحت يا حمد عطني عاطفه، ما اقدر اقول له هذا الكلام، لكن انا اقدر وانا اتعامل معه اعطيه بسمه بروحه يطيح. معنا مكالمه. الو، السلام عليكم. يا هلا. دكتور، معك ابراهيم من دبي. يا هلا. انا شاب لبناني، وطبعا ربيت بمجتمع متعدد الثقافات والديانات. نعم. عشت تقريبا حياتي كثير برات لبنان بين اوروبا، واخيرا وصلت لدبي من 3-4 سنين. الموضوع انه انا شاب مثل ما بيقولوا مش بس وحيد بقلب البيت. عندنا بلبنان بيستعملوا كلمه وحيد يعني ما عندك اخ ذكر، بتكون عايش بين اخوات. ولكن وحابب اقتنعت بالديانه الاسلاميه عن قناعه. ما حدا جبرني بالدين، وما حدا قدر اثر علي من اصحابي، لا من الاصدقاء اللي هن من الديانه المسيحيه او البوذيه او الاسلام. ولكن طبعا مثل ما بتعرف عم لاقي جدا مثل ما بيقولوا ريزيستنس لاقوم بهالخطوه هيدي. يعني لا، من ناحيه العائله، من ناحيه المجتمع، من ناحيه الاصحاب، من ناحيه الاصدقاء. بعد لو سمحت بحب اذا فيك، اذا مرق معك من هالكيس من حدا من قبل، مرق معك من هالامور، او اذا في مجال ياخذ رقمك تحت الهواء، اذا في مجال اجي زورك واحكي معك بهالموضوع. خلاص ولا شكرا. يهمك. شكرا على المكالمه، اترك رقمك وان شاء الله احنا نتصل فيك. يصير مثل هذا الموقف، وببساطه الانسان الاصل ان يكون هو على قرارته وقناعته قبل ما يهتم بالاخرين، لكن انت من نوع الظاهر ان عندك اهتمام براي الاخر، هذا جانب آخر مهم جدا في التعامل الإنساني. الحياة قناعة،
القناعة مبنية على معطيات فكرية. المعطى الفكري هذا مهم جدا أنك تهتم فيه. إحنا مسلمين ولذلك يعني أنا مسلم ولذلك أنا أأيد مثل هذا التفكير، وأدعو أن الإنسان دائما ياخذ القناعات هي عبارة عن موازنات. كل إنسان أنا شخصيا أقول على كيفه، لكن يهتم أن يوازنها صح. أنا راح أكون معك على اتصال وإن شاء الله أساعدك في مكالمتك. خلونا ناخذ أعزائي المشاهدين فاصل، نروح لفقرتنا الأخيرة اليوم اللي هي حوارنا عن الإيميلات اللي وصلتنا، أو بعض الإيميلات في الحقيقة، بعضها احنا نرد عليها خاص وبعضها احنا نعرضها عليكم حتى نعمل نوع من التحاور. فاصل ونعود. حياكم الله. احنا في فقرة يعني المسجات او الايميلات، وعندنا ايميل يانا من اخت اسمها فاطمة. ايميلها ظريف، تقول رغم اني انا طالبة متميزة صرت اخاف القراءة. المشكلة هذيات لما معلمتنا شدت علينا، وصرت ان كل ما احد يعاتب، يعني كل ما المدرسة تعاتب طالبات احس انها تقصدني، فاحس بخوف وارتجاف. هذا طبيعي يحدث بالطالبات. الحقيقة في الطلاب المتفوقين فيهم ميزة وفيهم عيب. الميزة هي أنهم متفوقين، العيب أنهم يضغطون على أنفسهم أكثر من اللازم. احنا ما نعطي نفسنا مساحة. لما نوصل لمستويات عالية من التعامل أو من النجاح نخاف نخسر درجات. خوف خسران الدرجات صفة حلوة، لكن ما نجعلها صفة تأزمية. اللي حصل لك بنتي هو أنك أنت خوفك من الفشل، خوفك من نقص الدرجات عمل لك هذه التأزمية. النصيحة عطي قبل لا تعطين الناس مساحة، عطي نفسك أنت مساحة. عرفي ان الدرجه مو بشرط تكون كامله، ممكن انها تنقص درجه واحده، هذا ما ينقص الانسان عن انه يكون في القمه. النقطه الثانيه هي ان لما تحسين بهذا النوع من الارتجاف، من النصائح اللي انصحها حاولي تضربين 3 مرات برجلك على الارض. يعني طريقه من الطرق ان احنا نضرب، طبعا ما اقدر، بس تضربين برجلك 3 مرات على الارض، او تاخذين ابهامك ما تاخذينه، يعني ابهام رجلك الاخير وتكسفينه على الارض. انا ما اعرف اذا تقدر المخرجه تعمل لي اياه، بس بهذه الطريقه عاد من زين الريل. تعملين لي ضغط على صبعك المتين على الارض بالطريقه اللي ممكن بس تعتمدين على الرجل، وخاصه الرجل اليسار. هذا راح يساعدك كثير على انك تتعاملين مع الموقف. ايميل اخير بقوله اليوم لان الوقت عندي ضيق، هو عمليه اظهار المشاعر. اخت من الخوات تقول دكتور انا ما اقدر اظهر مشاعري، لا الفرح ولا الحزن. أعاني من مشكلة في هذا الأمر لدرجة أني أوصل لمستويات عالية من التعامل، لكن ما أقدر. ببساطة احتمال تكون عندك مشكلتين بسبب أنك أنت فتاة. في فتيات يخافون من إظهار المشاعر لأن عندهم كبت. الكبت شعور جيد، لكن الحقيقة بعد فترة من الزمن يأثر علينا. احتمال يكون سبب آخر وهو التمثيلية. في ناس يخافون من الخطأ، فاللي يحصل أنهم تحصل لهم هذه المشكلة، وهي أن يظلون على شكل مثل التحجر أو التخشب في سلوكهم. نصيحتي بهذه الحالة ابدي مثلي، علمي نفسك على الابتسامة الخفيفة في التعامل الإنساني، أمورك تمشي على أحسن ما يكون. معانا آخر شيء يعني الكتاب اللي اليوم إحنا بنعرضه عليكم ونطلب منكم يعني نتمنى لبعضكم إنه يقرأ. الكتاب اللي عيبني في الحقيقة اسمه لا تستسلم. الكتاب هذا يتكلم عن التحفيز. الحقيقة يعني الشخص اللي اسمه بول حنا اللي ألف هذا الكتاب يقول إن المشكلة في الحياة هي سرعة استسلامنا، عدم قدرتنا على تحمل المواقف الصعبة. الأخت لما ياتها الإيميل الأول ياتها المكالمة يعني المعلمة وقالت لها كلام، راح تلاحظون ان هي تأزمت، ما عطت نفسها مجال انها تعاود الكرة في مواجهة هذه المواقف. الأخت اللي اتصلت فينا سارة من الشارجة نفس مشكلتها، هي ان قالت والله دكتور انا زوجي عصبي، وشفتوها كيف تأثرت. صبرك 7 سنوات راح يعطيه الشعور باليأس. النصيحة هذا وقت النجاح. أنا يعيبني دائما في مشاهدة أو متابعة مباريات كرة القدم الفريق أو المنتخب التونسي في الحقيقة أنه دائما يعتمد على الربع ساعة الأخيرة في المباراة، يبذل أقصى جهد
الحقيقة الأمور حقيقي بخواتيمها. ابذل جهدك في تعاملك مع المواقف، لا تستسلم، لا تيأس. بهذه اللحظة اللي تحس فيها بالاستسلام، اعرف أن اللحظة اللي أنت إذا شديت حيلك بذلت جهد أكثر تنجح وتمشي أمورك على أفضل ما يكون. القضية قضية صبر، واللحظة الأخيرة هي الصبر الأفضل، مهارة ممكن نكتسبها في تعاملنا مع الحياة. يعطيكم العافية، أتمنى لكم كل توفيق، ونلقاكم إن شاء الله في حلقتنا القادمة. مع السلامة.